مساء الخير جميعا. يا أخواني، هنيئا لنا بهذا الدين العظيم وهذا الشرع القويم. تخطئ، تعصي الله سبحانه وتعالى، لو كانت هذه المعصية من كبائر الذنوب أو من أكبر كبائر الذنوب، وش الإجراء المتخذ؟ أنك تتوب وتستغفر وتتبعها بحسنات وخلاص وانتهينا، وكأن شيئا لم يكن، ما كأنك فعلت شيء. التائب من الذنب كمن لا ذنب له. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: وأتبع السيئة الحسنة تمحها. أيا كانت هذه السيئة، إذا تبت منها وأتبعتها بحسنات خلاص تاب الله جل وعلا عليك، وكأنك ما أخطأت بحق الله جل وعلا. يقول سبحانه وتعالى: ومن يفعل سوءا أو يظلم نفسه، ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.